مساء الخير مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايره الاحوال؟ ياك بعدا لاباس على خير الجميع. تنتمنى يكون كلشي جميل داخل المغرب وخارج المغرب والدول العربيه باكملها ان شاء الله بحول الله بصحه وعافيه. الله يجعل سيدي ربي يرفع علينا هذا الوباء وعلى الامه المسلمه فيما كانت. معكم شهيوه عصريه وتقليديه. اليوم ان شاء الله غنصاوب واحد الوصفه وغادي نشاركها معكم باذن الله. المهم اليوم الوصفه ديالنا وهي بسيطلات صغار. المهم بالنسبه لهذا الفيديو المضمون ديالو وهي انني بغيت نعطيكم واحد العجين وهو البديل ديال الورقه البسطيله. كاين بعض شي خطرات ما كنلقاوش الورقه البسطيله، ولا الناس اللي كيصاوبوها بالنسبه في المغرب كتلقايهم مشغولين ولا ما كاينش ولا هذا. المهم انا غادي نعطيك البديل ديال الورقه تخدميها في البسيطلات الصغار. حتى بالنسبه للبسطيله عائليه حاجه وحده اللي ما تخدمش هي بالنسبه للبريوات المعسلين الحلوين، كتخدمي المسائل المالحه. المهم غندوزو باختصار، غندوزو للعجين ديالنا. هو الاول عندي هنايا نص كيلو ديال الدقيق، راني دايره فيه الملحه، واحد المعلقه صغيره ديال الملحه. عندي هنايا الماء بارد، وعندي هنايا واحد المعلقه ديال الخل، وغنديروا واحد المعلقه ديال الزبده. المهم غندوزو للعجين. يمكن لكم العجينه تعجنوها هي باليد ديال العجانه. المهم اللي بغات السيده، انايا كنحاول نستغل الوقت وصافي. غندوزو نديرها تعجن. بسم الله. غندير ندير هاد المعلقه ديال الخل، وغندير حتى واحد المعلقه ديال السكر سنيده. ها هي نسيتها تنساها. وغادي ندير معلقه ديال الزبده، معلقه ما عمرهاش، شويه. صافي وغنعجنوها بالماء بارد. كما قلت لكم غادي نخليها انا اول حاجه قبل ما بديت نوجد الغدا ديالي. انا دابا غادي نعجنها الصباح، ولكن غادي نخدمها حتى العشيه ان شاء الله بحول الله. كما قلت لكم هي كتنوضوا الصباح هكا تفطروا هذا ووليداتكم تمشيو للمدرسه، تبغي توجد السيده الغدا ديالها، تبدا بالعجينه حيت ما فيهاش شي مكونات بزاف ولا هذا. كنعجنوا العجينه وكنديروها في الثلاجه، تنديروها في بلاستيكه ونديروها في الثلاجه ترتاح. هي خصها تقريبا واحد الساعه ولا ساعتين ولا حتى اكثر، ماشي مشكل. تبقى في الثلاجه باش ترتاح. كل ما ارتاحت كتعطي النتيجه مزيانه. وحتى لما كانت السيده بغات تعجنها في الصباح تعجنها بالليل وتخليها في الثلاجه ولا غدا الليل تخدمها. المهم انا غادي نخلي العجينه ديالي تعجن، ومن بعد ما غادي تعجن غنديرها في بلاستيكه كما قلت لكم. ومن بعد ما نوجد الغدا ديالي ان شاء الله بحول الله وسليم غادي ندوزو ان شاء الله تشوفوا باقي المكونات اللي غادي ندير. يلا نتلاقاو ان شاء الله. انا رجعت معكم من بعد ما عجنا العجين ديالنا وخليته في الثلاجه يرتاح. دابا منين وجدت الغدا ديالي غندوزو للحشوه ديالنا. انا نوريكم. بالنسبه للحشوه كيبقى الاختيار لكل سيده. يمكن لك تعمري داك البسيطلات بالحوت بالخضره بهاد الطريقه اللي غادي ندير باللي حبات السيده. ما كيبقاش المشكل ديال الحشوه، داكشي كيبقى على حسب ذوق كل الواحد. المهم انا اليوم الحشوه عندي هنايا انا نوريكم. بالنسبه لهاد المقله انا عندي هنايا واحد البصيله وحده مشلضه، هي راني انا شعلت البوطه باش نزرب دغيا تسخن المقله. المهم عندي واحد البصله مشلضه، عندي الكفته هنايا، عندي واحد الطريز ديال الثومه، عندي بالنسبه للعطريه واحد المعلقه سكينجبير، معلقه ديال التحميره او البابريكا، واحد راس معلقه ديال الكمون، راس معلقه ديال الابزار، راس معلقه صغير ديال القرفه، ومليحه.
هادشي اللي عندنا. وراني دايره معلقه ديال زيت العود. المهم انا راه شعلت عليها هنا تشحر. غادي ندير انا بالنسبه لهاد الحشوه بحال اللي غتقولوا ميكس ما بين الكفته اللحم والصدر ديال الدجاج. وعندي بالنسبه لهاد المقله عندي هنايا واحد البصله مشروطه، عندي قطع بتي مورسو ديال الصدر ديال الدجاج مقطعه رقيق، عندي واحد جوج ضريسات ديال الثومه. بالنسبه للعطريه هنايا ديال الدجاج انا غندير مختلفه. شنو الاختلاف هنايا؟ كاين هنايا في العطريه ديال الدجاج دايره واحد المعلقه كبيره سكينجبير. كنغلب بالنسبه للدجاج كنغلب شويه سكينجبير على البزار. عندي معلقه ديال سكينجبير، معلقه صغيره ديال بابريكا او تحميره، راس معلقه صغيره ديال الابزار، شويه د الملحه لحقاش عندي واحد المربى ديال ضمه ديال الكنور ديال الدجاج. وهنايا هاد العطريه كتشوفوا هنا هادي راه معلقه عامره ديال العطريه ديال الشاورما. المهم غادي ندوزو نديروها نتوما محكوكين. غادي ندير كنت غنسى ندير تقريبا عندي هنايا هاد صوص الصويا غندير ليه واحد المعلقه صغيره لحقاش دايره الملحه باش ما يجيناش هادشي مالح. تقريبا هي واحد المعلقه صغيره صافي. غندوز نشعل البوطه نقص منها هكا هادشي يتشحر. وهنا بالنسبه لهاد السبيره عندي هنايا راني مقطعه الشعريه ديالنا الفيرميسيل. كما كنقول لكم دائما انا كنفزقها في الماء بارد ماشي في الماء سخون. علاش كنفزقها في الماء بارد؟ باش لحقاش منين كنديروها مع الخليط وكتدخل الفران الحشوه طيب وهذا تما كاينه كتزيد طيب صافي تما كتاخذ الطيب ديالها ما كتجيش معجنه. المهم انا مقطعاها قطع صغيره. عندي هنا واحد العلبه ديال الشامبينيون، عندي هنا واحد الحبه وحده ديال الفلفله حمراء مقطعه حتى هي بتي مورسو، واحد المعلقه صغيره د الهريسه، وعندنا شويه ديال الزيتون مقطع، وواحد المعلقه كبيره ديال المعدنوس. عندي هنايا الفرomاج الموتزاريلا والفرomاج ديال الايدام. وهذه اللي عندي هنا في العلبه. انا دائما فاش كنبغي نصاوب شي كغاتان وهادو كنصاوب لا بيشاميل كتبقى لي كنديرها في علبه وكنديرها في الكونجيلاتور ولا تتبقى. المهم هي عندي هنايا صايبه واجده لا بيشاميل كتعرف بلا ما نحتاج نوريها لكم. جميع السيدات تيعرفوا يصاوبوها. انا نوريكم شنو غادي ندير بها. هادشي بالنسبه لهاد البسطيله كتجي بحال كانك كتاكلي كما كنقولوا حنايا طاكوس ما بين اللحم والدجاج هاد الكسوه. وكيبقى داك النظر ديال كل سيده الذوق ديالها بغات تعمر هذا. المهم كما قلت لكم انا من هذا الفيديو انا عندي الاساس وهو ما بغيتش ندير غير العجين بوحدو وندير لكم عليه فيديو ونوريه لكم. غادي نصاوب اللهم نوريكم حتى الحشو وكيبقى الاختيار ديك الساعه لكل سيده. نجيب معلقه باش نحك هادي وكنحاولوا منا نحاولوا نيت نغيروا
ما كنبقاوش دائما على ديك البسيطلات او التسطيله البلديه التقليديه ديالنا اللي معروفه بالدجاج واللوز. كيحاول الانسان يغير في النكهات. صدقوني ان حتى هاد الحشوه كتجي مغايره وكتجي لذيذه. كنتمنى شي سيده تجربها وترد عليا في التعليق. هنا في هاد الكفته ما درتش المعدنوس لحقاش عندي المعدنوس هنايا، ما غاديش ندير المعدنوس هنايا. صافي اكتفيت بالعطريه والبصله صافي والثومه. بالنسبه لهنايا انا غادي نقول لكم هنا ما غادي ندير حتى شي حاجه بالنسبه للعطريه. غنخلط هادشي باش يبان لكم واضح. بالنسبه هنايا انا نقول لكم هنا هاد لا بيشاميل انا غادي نحاول ندير هنايا تقريبا واحد 2 معلقات هكا، 2 معلقات عامرين. وغادي ندير هاد الفرماج غنخليه واحد شويه تقريبا. صافي هاد شويه نخليه للزين. انا غسل يدي
انا دابا كيما قلت لكم هنايا ها هي ما غاديش نخلط حتى يطيب لي ديك الصدر ديال الدجاج ديالي. منين غادي يطيب غنزيدو على هاد الحشوه اللي فيها البرميسيل وهاد الزيتون وهاد لي شامبينيون. غادي نزيد هادي على هادي وهادي لا. الكفته غنخليوها هكا باش نحاول غادي نبقى انا مستمره كنطيب في هادشي. من بعد ما غيطيب غادي نرجع معاكم ان شاء الله باش نكملوا. شوفوا الطريقه كيفاش غادي نخدم هذيك العجينه ديالنا. صافي هنايا راه الكفته ديالي طابت. الصدر ديال الدجاج هو اللي باقي خصو شي شويه. هادي انا شويه غنزيد غير شي شويه نطفي عليها. صافي كما قلت لكم هادي غادي نخليها هكا. من بعد ما غيطيب هاد الدجاج ديالي غادي نزيد الدجاج. من بعد ما غيطيب غادي نزيدو على هاد الحشوه ونخلط الجميع الكل. المهم غادي تجينا حشوه وحده. وهاد الكفته غادي الفرماج غنخليه بالزيت. صافي انا غادي بما دي نكمل الطياب ديال هاد الكفته مع الدجاج وغادي نرجع معاكم ان شاء الله. انا رجعت معاكم بعد ما وجدت الحشوه ديالي. ها هما راه فاش طاب داك الدجاج زدتو على داك الخليط ديال الشعريه والزيتون وباقي العناصر. خلاص الكفته خليتها صافي. من بعد ما تشحرات الكفته خليتها هكاك. العجين بعد ما تعجنات درتها في الثلاجه وفرقتها كويرات. انا غنوريكم. هنايا درت 6 ديال الكرات. وهنايا عندي الزبده تقريبا. الزبده عندي واحد قولوا 3 ديال المعالق كبار ديال الزبده. وهذه اللي كتشوفوا هنايا عندي هذا هو السر ديال هاد البسيطلات هادو. عندي 3 المعالق الزبده في 2 معالق عامرين كبار مزيانين ديال النشا او مايزينا. المهم تسمى مايزينا. المهم عندي هنايا واحد شويه ديال الزيت. انا غادي نوريكم الخدمه ديالها. بسم الله. ما كنكثروش الزيت تنستخدموه هنايا باش نطلق به شي شويه هكا في الطاوله ديال العمل وصافي. اول حاجه بعدا غادي نخلط هادي نخدمو هاد الزبده مع هاد النشا مزيان. ندخلوها في الزبده باش هي اللي كتعطينا داك الفلطاج للعجين ديالنا. هذا هو السر ديال هاد العجين. دابا راه الحال بارد صعيب باش الزبده كتعطيك الطعم تطلقيها. وراني حاولت نخرجها من الثلاجه شويه بكري غير هاد القضيه بما نخدم بها وديك الساعه نرجع مع العجينه بارده وهي بارده. المهم ها هي نديرها هنا. المهم نجيو هنا العجينه ديالنا كما قلت لكم. هاد الزبده هنا كنجيب هاد الزبده كنديرها هكا واش واضح. لا ما كنحاولوا عاد نجلسوا نورقوا من هذا. هاد الزبده هي اللي كتساعدنا باش
هنا ونحط هاد المربع الاول بحال اللي كان فاش كنبغيو نصاوبو المسمن، الطريقه ديال المسمن ديك الطويه. العجينه ما كتكونش فاش كنعجنوها ما كنديروهاش من الخوفه ولا هادي، كتكون ما بين وبين، ما بين شاده راسها. هي ملي كنعطيوها الوقت ترتاح في البلاستيكه، كنديروها في البلاستيك هذا، هي كتطلق راسها بلا ما كنحتاجو لا الدلكيعه ولا الدلك. صافي كنجيب هذه الاولى اللي صاوبت، كنجيبها هنايا نديرها في القلب هادي، ونعاود نطوي عليها الاخرى. واخا تقطع لنا العجين ماشي مشكل. كنديرو كل بحال دابا قلت لكم هنا 6 الكرات، 2 كرات في 2 كرات، وحده في وسط وحده. انا غادي نعاود ندير واحده اخرى. صبروا معايا واخا غيجي الفيديو شويه طويل، ولكني انا غادي نعطيكم جميع المراحل باش ما تقولناش شي سيده بالله راكي دوزتي ولا ما درتيناش ولا ما وريتينيش. ما ندخل على حتى شي مشاهده بشي حاجه ان شاء الله بحول الله. كل ما عطينا هذيك الزبده مع هذيك النشا مزيان. ملي تتكون مرتاحه العجينه باش كتعرفوها بهاد التبواق اللي كتجي مبوقه. شتي بحال الزبده دابا قابطه راسها مع بارد الحال كتعذب شي شويه، وحنا ما خصناش نديروها دايبه، لا بالعكس خصها تكون هكا على شكل بوماد. المهم غنصبرو مع هاد الزبده، ما عندنا ما نديرو. باقي في الصيف كتكون طالقه راسها، في الصيف تعطي الطوع، دابا في البرد كتعذب شويه. صافي بهاد الطريقه. صافي انا غادي نبقى مستمره كما قلت لكم، ومن بعد ما غادي نكمل هاد الطويه الاخرى، غادي نعاود ندخل العجينه للثلاجه. علاش غادي نعاود ندخلها؟ باش الزبده ديالي تقبط راسها مزيان، لحقاش غادي نطلقها بالمدلك، باش فاش غادي نجي نطلقها نسرحها ما تعذبنيش، باش كتعطينا الطور في الخدمه. هادشي علاش غنرجعوها للثلاجه تعاود تقبط ديك الزبده مزيان راسها بحال شكل خدمت لاباط فولتي. المهم انا غادي نكمل، غادي نقطع معكم من بعد ما غادي تبرد الزبده ديالي في وسط العجينه، غادي نتلاقاو.
انا رجعت معاكم من بعد ما بردات العجين ديالنا كما كتشوفوا. المهم انا راه بديت، ها نتوما ها هما البسيطلات ديالنا. انا نوريكم الطريقه. المهم العجين ديالنا هنايا كنخليوها، انا كنقولها وكنعاود نكررها، كنخليوها تبرد مزيان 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 مزيان. هادشي اللي كتشوفوا عندي هنا راه ماشي دقيق، هذا النشا. انا نوريكم الطريقه ديال هذا. انا راه عطيتها بردات مزيان ديك الزبده تقريبا. راه شنو نقول لكم، راه خليتها علينا ساعتين في الثلاجه. كنديروا لها خدمت بحال شكل الخدمه ديال لاباط فوتي، حيت كتبرد. هانتوما كنجيو كنطويو هكا. راه جميع السيدات كيعرفوا الطريقه ديال الخدمه ديال لاباط فوتي. هانتوما نشوف واش باين لكم واضح. نجيب هاد كون كانت الزبده دايبه ما تعطيناش كاع هاد الخدمه، تبقى السيده انت كتخدميها وهي كتلصق. هكا كنرجع نطوي، كنطويش وحده فوق وحده غير هكا. ملي كطيب كتعطينا واحد الفيلطاج، واحد التوراق كأنك درتي الورقه ديال البسطيله. انا كنتمنى شي سيده باش تجربها. وما دير السيده تقول ندير دقيق ولا لا، كنطلقوها بالنشا، ما كنطلقوهاش وكنطلقوها رقيقه. نحاول سمحوا لي هاد الصداع ديال هاد القطاعه. واخا تعوج نمشي بلاصه ماشي مشكل. المهم كنطلقوها رقيقه بزاف، ما نخليوش العجينه غويضه. المهم هانتوما راه رقيقه بزاف، شفتوا السمك ديالها رقيق. المهم كنجيب هكا القطاعه كنديرها. كل مربع كيعطينا ستة ديال البسيطلات صغار. هانتوما لي 3 د المربع تيكدات 6 ديال الكرات. 6 د الكرات كل وحده في وسط وحده كتعطينا 3 ديال المربعات. ملي كنطلقو كيعطينا 6 ديال الوحيدات. هانتوما نص كيلو ديال الدقيق، 6 6 6 12 و 6 24. 24 حبه، 24 حبه من خلال نص كيلو ديال الدقيق. المهم كنجيب هنايا، انا كنجيب هاد القالب ديال لي ميني طارت. وعندي هنايا المهم عندكم شي زليفه ولا عندكم بحال هاد القالب. انا نوريكم غنستعمل انا جوج حداد الناشف. واخا تشوفوا هكا يجيكم مربع عواج ولا هذا ماشي مشكل. كنجيب كندير هذاك الفوقاني كنديرو هكا، كنحاول
غنجيب الحشوه ديالي. كنبدا بهذه اللي عندي هنايا فيها، غنشوف واش باين، غنزيد هنا شويه الكاميرا. هذه اللي فيها هنايا الحشوه ديال الدجاج مع ديك الشعريه، هي اللي كنصدق بها، هي الاولى. انا كنعمرهم، كيعجبوني البسيطلات المعمرين. وتا هاد الحشوه كتجي لذيذه ما نقولكمش عليها. وكيبقى كما قلت لكم الاختيار ديال كل سيده، مهم باش ما بغات تعمر. كندير هذيك الطبقه الاولى ديال، نحاول نجيب واحد الكافيط باش نمسح يدي. صافي الطبقه الاولى ديال الدجاج، وكنبقى هكا كنجمع. شوف واش باين، نزيد نكحل واقيلا هكا. كنبدا نجمع في العجين. نشوف هكا. هنايا علاش نديرها في هذا الاطار، هي باش نتحكم في القياس ديال الحشوه. ها نتوما، وكنجي هذا باش تجيني هنايا الذره كبيره، كنجي لهذا نديرها. شوف واش باين، لقيت هذا الاطار صغيور، كنعمر تما كاينه مزيان الحشوه ديالي. هذه كتعطيني هي العبار ديال التعميره. كنجي هنايا عاد كنبقى صافي. هانتوما شوف واش واضح مع الشعه ديال بهاد الطريقه. انا نجيب واحد اخر. نجيبو الحشوه ديالنا. مع دابا الحال بارد، الزبده تتجمد، الكفته كتجمد، كلشي كيرجع جامد. صافي كنجمع هكا، كندير هاد البنات هكا. زعما ما كنجلسهاش هنا هي كنتحكم فيها. كنجي هنا نحاول ندير شويه ديال النشا في هاد الاطار. صافي الا جاتكم شي شويه د النشا هنايا، انا راه واخا هذا تنجيب هاد البانسو كنحيد ديك. صافي ماشي بحال الدقيق اللي تيبس. صافي هنا غادي نجيب واحده اخرى. وعاد راه كنعمرهم، انا كتعجبوني عامرين مزيان. مين كيدخلوا للفران راني شاعله الفران، خصو الفران يكون سخون مزيان الفران.
فاش ندخلوهم عاد كنقصو العافيه عليهم هيله وكنعطيوهم الوقت الكافي باش يطيبوا. كتكون العجينه بارده كتخدمها السيده بكل اريحيه، ما كتلقاش شي مشكل. كيجيونا بسيطلات من الحجم المعين. انا هنايا راه هاد اللاطه المهم انا غادي نقطع باش نمشي نجيب لاطه اخرى. هانتوما كي شفتوا هادي لاطه كبيره هانتوما. المهم بالنسبه لهاديك النشا هادشي تنبقى غير كنحيد هداك الزائد ديال النشا صافي كندخلهم يطيبوا. انا غادي ندخل هادي دابا طيب صافي غادي ندخلها تتحمر كما قلت لكم العافيه مهيله تتحمر مزيان صافي. وديك الساعه بعد ما كتتحمر كنخرجها وهي باقا سخونه كنزينها بشي شويه ديال الفرomاج احمر في الوسط صافي وكنقدموها. من خلال هذا الفيديو باش غادي ننهي الفيديو تنتمنى تكون عجباتكم الوصفه ديال اليوم، ولا عجباتكم بارطاجيو مع الاصدقاء والاحباب وانتظروني ان شاء الله بحول الله في فيديو مقبل. وكنتمنى شي سيده ولا مشاهده تجرب هذا العجين وترد عليا في التعليق. انتظروني ان شاء الله بحول الله فيديو مقبل. انا دابا غادي ندخل على الفران باش غنحاول نجيب لاطه اخرى باش نكمل هاد 3 ديال الحبات. يلا الى اللقاء.